القصة بتاعتنا بتبدأ بهالة اللي بتقول إنه هي قاعدة في الشقة بتاعتها بتسمع صوت صريخ مش طبيعي وبيتكرر تقريبا كل يوم. ما كانتش دي المرة الأولى اللي تسمع فيها الأصوات الغريبة دي، والأصوات دي كانت عبارة عن أصوات لست بتصرخ وتتعذب جاية من عند الجيران اللي تحتيهم واللي لسه ساكنين من حوالي أسبوع مش أكتر. كان حالهم غريب لدرجة تلفت النظر، كل يوم يسمعوا صوت احتفال بعيد ميلاد وناس كتير بتدخل العمارة، وآخر الليل يشتغل صوت الصريخ ده وكأن في حد بيتعذب وبيتكسر في الشقة من كتر الوجع. وبتقول هالة إن الموضوع ده بيتكرر كل يوم بنفس التفاصيل وتقريبا نفس هدوم المعازيم اللي بتشوفهم من البلكونة. هالة بتقول إن أول مرة سمعت صوت الاحتفال بعيد الميلاد ده حبت إنها تنزل وتعمل الواجب، واستغلت الفرصة علشان تتعرف على الجيران الجديدة اللي جايين يسكنوا في العمارة. وهالة بتقول إن أول ما نزلت كان الباب مفتوح وعاملين ديكورات كتير في الشقة من جوه، وناس كتير قاعدين بياكلوا حلويات وبيضحكوا، وهالة واقفة على الباب ومش عارفة تدخل لأنها محرجة ومش عارفة أي حد من اللي موجودين، لحد ما جات لها ست كده لابسة فستان أسود ورحبت بيها، وهالة عرفتها على نفسها وقالت لها إن هي جارتها اللي قاعدة فوقها على طول. سمعت صوت الاحتفال ده فحبت تنزل علشان تتعرف عليهم. جارتها رحبت بيها هي كمان وقالت لها إنها اسمها دينا وإن ده يكون عيد ميلادها، وقالت لها ما ينفعش ما تحضريش عيد ميلادي وتاكلي حاجة حلوة، وعزمتها علشان تدخل تقعد معاهم. وهالة بتقول إنها لما دخلت العيد ميلاد ده كان أغرب حاجة شافتها في حياتها كلها. ساعتها جارتها دينا اهتمت بوجودها جدا وسابت كل المعازيم اللي كانوا في العيد ميلاد وقعدت جنبها علشان يدردشوا ويتعرفوا على بعض، وعرفت إن دينا هي ست عايشة لوحدها ومنفصلة عن جوزها، وحتى عيالها مش عايشين معاها، واختاروا يكونوا مع والدهم علشان هي ست متفتحة وبتحب الخروج والسهر. وهالة بتقول إن من طريقة كلامها يظهر إنها بنت ناس جدا خلتها مبهورة بيها، واللي يشوفها يفتكرها لسه ما اتجوزتش من كتر جمالها. وفي وسط ما هالة ودينا عمالين يتكلموا، هالة طلبت من جارتها تقولها على مكان الحمام، ولما دخلت الحمام بصت لنفسها في المراية واستغربت جدا من شكلها، على الرغم من إن دينا جارتها أكبر منها في السن إلا إنها تبان شباب أكتر منها. وبصت قدامها على مراية الحمام لقت روج وشوية برفانات ومقص. هالة ساعتها بتقول إنها لسه كانت هترش من البرفان اللي محطوط على مراية الحمام، لقت دينا بتخبط عليها جامد، ولما فتحت الباب وهي مخضوضة لقت شعرها منكوش وبتقولها بزعيق اطلعي بره دلوقتي حالا. هالة بتقول هي ما كانتش فاهمة هي بتعمل معاها كده ليه، على الرغم من انها كانت ذوق جدا معاها. وهي خارجة لقت البيت كله فاضي والأطباق مرمية على الأرض إلا راجل واحد بس واقف بظهره، وما قدرتش انها تشوف وشه، واستغربت من كل اللي بيحصل ده على الرغم من انها ما خدتش وقت كتير في الحمام علشان كل المعازيم يمشوا بالطريقة دي. وهالة طلعت جري على شقتها وما قالتش اي حاجة لجوزها علشان ما يزعق لهاش لو عرف انها طالعة مطرودة من الجارة الجديدة. وفي نفس الليلة سمعت جارتها دينا بتصرخ بصوت بشع خلاها مش عارفة تنام، وفي صوت تكسير بيحصل حواليها. هالة قالت في نفسها أكيد هي متعصبة من المشكلة اللي حصلت قدام ضيوفها وعيد ميلادها اللي باظ لسبب هي مش عارفاه، لكن أكيد هتعرفه. كانت فاكرة إن كل دي أمور عادية لحد ما لقت تاني يوم العيد ميلاد بيتكرر بنفس الشكل، ولما اتعمدت تنزل عشان تبص من على السلم لقيتها واقفة بتستقبل ضيوفها على الباب بنفس الفستان ونفس الشعر وكل حاجة. لكن المرة دي لما لقيت هالة واقفة مستخبية وبتبص عليها من على السلم بصت لها نظرة غريبة جدا كأنها كانت السبب امبارح في اللي حصل لها. وكل يوم تقول لجوزها إن جارتها دينا بتصرخ وفي حاجة مش طبيعية بتحصل في الشقة دي، يقول لها إنه مش سامع حاجة وإن هي بس اللي بتركز مع الجيران بزيادة. وفي يوم جوزها قال لها إنه هيبات في الشغل ومش هيجي البيت، استغلت اليوم ده وفضلت تراقب حفلة العيد ميلاد من البلكونة واستنت علشان تشوف المعازيم هيروحوا من عندها الساعة كام، لكن ما لقتش حد بيخرج أصلا، واللي بيدخل ما بيطلعش تاني. اتأكدت إن في حاجة مش طبيعية بتحصل وإن الست دي وراها لغز كبير. والساعة 12 بالليل صوت الصريخ اشتغل من تاني. قررت هالة إنها تنزل وتشوف هي ليه بتعمل كده، ولما هالة نزلت
برضه لقت باب الشقة لسه مفتوح والشقة ضلمة، وقفت على الباب علشان تخبط وتندهلها وهي خايفة، لكن ما كانش في حد بيرد. كل اللي سمعاه صوت من بعيد وهو بيصرخ، وهالة ساعتها قالت إنها لازم تدخل علشان تطمن عليها وتعرف يمكن مريضة أو محتاجة منها مساعدة. دخلت الصالة وتابعت الصوت ومشيت وراه، وكان واضح إن الصوت جاي من عند الحمام، ووقفت قدام باب الحمام وفضلت تخبط عليها علشان ما تفتحش الباب مرة واحدة من غير ما تعرف، وتخبط وهي بتقول لها يا مدام دينا ما ينفعش تعيطي في الحمام كده، هتتلبسي. هالة بتقول إن دينا ما رضيتش تفتح لها الباب، وساعتها اضطرت إنها تفتح عليها الباب. لقت مدام دينا قاعدة في البانيو وهو مليان، وعمالة تقطع في وشها وتغرس ضوافرها فيه وهي بتعيط وبتصرخ في البانيو وهو حواليها كله مليان دم، وعينيها بيضة بتنور زي القطط. هالة جريت وبتقول إنها ما قدرتش تتحمل المنظر، وقالت أكيد إن الست دي شطانة. طلعت البيت وقفلت على نفسها كويس ودخلت نامت جنب عيالها، وطبعا مش هتقدر تقول لجوزها حاجة من اللي حصلت لأن هي نزلت من وراه وهو مش موجود. وفضلت صاحية لحد الساعة 8 الصبح، لقت الباب بيخبط، ولما فتحت لقت جوزها رجع وفي ايده طبق حلويات، وبيقول لها ان جارتها دينا اللي ساكنة تحتها عزماكي على حفلة عيد ميلادها وبتقولك انزلي علشان تشرفيها. كانت فاكرة انها لما شافتها على هيئتها وهي شطانة انها هتختفي ومش هتظهر لها تاني، لكن دي ظهرت المرة دي لجوزها وكمان عايزاها تنزل. حاولت هالة تداري خوفها وتقوله لأ مش هقدر، أنا أصلا قررت أقطع علاقاتي بكل الجيران اللي في العمارة، لكن جوزها صمم وقال لها لأ لازم تنزلي، وعيب ما ينفعش تصغري شكلي قدام الناس. ما قدرتش تقوله حاجة علشان ما يشكش فيها، ولبست ونزلت وهي بتستعيذ من الشيطان وبتردد آية الكرسي، وكان الوضع طبيعي زي ما شافته أول مرة. وقفت قدام الباب لحد ما خرجت لها جارتها دينا وهي بتتكلم كأنها أول مرة تشوفها، وبتقول لها انتي مدام هالة اللي ساكنة فوق، مرات الأستاذ عبد الله مش كده؟ اتفضلي اتفضلي. هالة استغربت جدا من اللي حصل، وازاي هي مش فاكراها، وازاي بتتعرف عليها من جديد وكأن كل اللي حصل ده مجرد أوهام. دخلت وقعدت جنبها من تاني وفضلت تدردش معاها وترحب بيها وبتحكي لها نفس التفاصيل اللي قالتها لها المرة اللي فاتت، لكن المرة دي هالة اتعمدت انها تعرف منها تفاصيل اكتر عن جوزها وعن عنوانه وكانت متجوزة فين بالظبط قبل ما تنفصل، يمكن تقدر توصل لحاجة. وعرفت ان طليقها ساكن في الحي اللي جنبهم مش بعيد منهم، واسمه أستاذ محمود، وشغال في نقطة اسم الحي، وإن سبب انفصالهم إنه بيغير عليها بشكل مفرط بسبب جمالها واهتمامها بنفسها وصحابها الكتير اللي بتخرج معاهم، ده كمان خد منها أولادها. ما حبتش تقضي وقت أطول من كده قبل ما تتحول عليها تاني وتقلب عفريتة، وهالة استأذنت علشان تطلع مع إن دينا كانت مصممة إنها تقضي معاها وقت أطول من كده. وتاني يوم الصبح هالة راحت علشان تسأل عن عنوان جوزها الأستاذ محمود، ومعرفتش ليه نظرات الناس كانت مستغربة جدا وهي بتسأل عنه. طلعت العمارة وخبطت على شقته لحد ما فتحت واحدة ست كبيرة في السن بعكاز، وساعتها هالة سألتها عن أستاذ محمود. لقت الست مستغربة جدا وبتقول لها انت عايزاه ليه؟ هالة قالت لها انها عايزاه في امر شخصي وضروري وياريت لو تندهيله علشان ما عندهاش وقت. الست استقبلتها وقالت لها تدخل تتكلم جوه، ولما دخلت لقت الست جايبالها صورته وبتقول لها اهو ده ابني محمود، انتي عايزاه في ايه بقى؟ اتصدمت جدا، يعني اصلا محمود ميت هو كمان. هالة بتحكي وتقول انها ساعتها كانت شاكة ان هو اللي قتل مراته وكانت جاية علشان تكشفه على حقيقته، لكن دلوقتي ما بقتش عارفة تقول ايه لوالدته اللي قاعدة قدامها. ساعتها هالة قالت لها انه كان زميل ليها في الشغل وحاولت تستدرجها علشان تعرف هو ازاي مات، واتصدمت لما قالت لها انه بعد ما طلق مراته بفترة راح علشان يصالحها يوم عيد ميلادها لقوه مقتول في شقتها معاها، وفضلت الست تدعي عليها وتقول ان هي اللي كانت السبب، ضيعته وضيعت نفسها ومش بعيد تكون هي اللي قتلته علشان تاخد حريتها. هالة بتقول ان ساعتها اتصدمت وما كانتش عارفة تتصرف ازاي ولا تقول ايه. وهم قاعدين خرج طفل حوالي 10 سنين عيونه مدمعة ومن الواضح انه كان واقف بيسمعهم، وقال لها ما تقوليش كده يا تيتا، ماما ماتت معاه
ومحدش يعرف مين اللي قتلهم. هالة ساعتها فهمت ان الولد ده يبقى ابن مدام دينا، ولقت الست الكبيرة زعقت له وقالت له خش اوضتك، ايه اللي طلعك منها اصلا؟ وهالة بتقول انه على قد ما الولد صعب عليها لكن قدرت برضه حزن الست الكبيرة على ابنها، خصوصا ان نص كلامها صح، وان مدام دينا باين عليها ست متفتحة وحياتها غامضة. خلصت قعدتها معاها ورجعت بيتها، وقررت انها مش هتنزل الشقة دي تاني نهائي مهما حصل، وكفاية اللي شافته وعرفته لحد دلوقتي. جوز هالة رجع من الشغل ولقيته بيكرر نفس الموضوع، معاه طبق حلويات وبيقول لها ان مدام دينا اللي ساكنة جديد عازماكي على حفلة عيد ميلادها وبتقولك انزلي شرفيها. حتى جوزها بيعيد نفس المشهد وهو مش فاكر انه اتكرر قبل كده اصلا، ومصمم انها تنزل وكأن في حاجة ضرورية لازم تشوفها علشان تخلص وترتاح من اللي بيحصل ده كله. خدت بعضها ونزلت، وهي المرة دي عارفة انها هتشوف حاجة لأول مرة هتشوفها في حياتها، ومن الضروري انها تشوفها. هالة بتقول ان نفس المشهد بيتكرر من اول وجديد، بتحكي لها نفس الكلام عن جوزها وقد ايه وحشها عيالها اللي هي محرومة منهم. فضلت هالة مكملة القعدة علشان تشوف ايه اللي هيحصل لما جوزها يجي، وفعلا بعد اقل من ساعة لقت نفس الراجل اللي شافته في الصورة عند الست الكبيرة دخل من الباب، ومدام دينا وشها اتقلب اول ما شافته وسابت هالة وراحت وقفت معاه. كان باين عليه انه بيلومها وبيحاول يصالحها وهي رافضة، لحد ما صوتها بدأ يعلى وهي بتقوله اطلع بره بقولك. المعازيم بدأوا ياخدوا بالهم وكله بقى بيتفرج عليهم، وفجأة أستاذ محمود اتعصب وبقى يزق فيهم ويقول لهم دول اللي يطلعوا بره، دول اللي خربوا حياتنا والمفروض هم اللي يطلعوا مش أنا. وكل المعازيم طلعت تجري واتطردوا إلا هالة، فضلت واقفة محمود قفل الباب وكأنهم مش مدام دينا من شعرها ولا واخدين بالهم وهو بيقول لها خلاص غرورك عماكي وما بقيتيش شايفة غير نفسك وبس، لكن لو المرة دي هسيبك مش هسيبك سليمة وفرحانة بنفسك من تاني. وخدها من شعرها وهي عمالة تصرخ وتحاول تفك نفسها منه بصعوبة ودخل الحمام. هالة دخلت وراهم بعد ما اتأكدت انهم مش شايفينها وان اللي بيحصل قدامها ده مجرد مشهد من حادث قديم. وهالة بتحكي وتقول انه ساعتها مسك مقص من اللي على الحوض وقام فتحه وبقى يشوه في وشها وهي تصرخ وتنزف بين ايديه لحد ما قدرت وزقته على البانيو، وقع جوه البانيو والمقص وقع منه على الارض. قامت ماسكاه هي وقعدت تغز فيه بهستيرية ووشها بينقط دم من كتر الجروح، ودخلت قعدت جنبه شغالة المية وبدأت تعيط وهي بتشد جلد وشها المتقطع وبتتحول لنفس الهيئة اللي هالة شافتها فيها أول مرة. وساعتها هالة قالت إنها عرفت إن مدام دينا مظلومة ومش هي اللي قتلت محمود زي ما قالت الست الكبيرة. وهالة بتقول إنها عرفت ليه جارتها دينا اختارتها هي بالذات علشان تشوف الحادثة دي، لأن هالة فضولية جدا ومحتاجة منها توصل الحقيقة لولادها اللي بتقول عكسها جدتهم. وهالة بتقول إن من كتر بشاعة المنظر فقدت الوعي لأول مرة وما فقتش غير وهي في البيت فوق، وجوزها مرعوب عليها. سألته هو إيه اللي حصل؟ قال لها إن الجيران لقوها فاقدة الوعي على السلم وطلعوها لحد هنا. هالة قالت له إنها كانت في العيد ميلاد عند مدام دينا اللي هي ساكنة جديد. قال لها أصلا اللي ساكنة جديد اسمها دنيا ومفيش حد اسمه دينا هنا، وهي اللي طلعتك بنفسها مع الجيران وقالت لما نطمن عليكي هتعزمك على عيد ميلادها قريب وتتعرف عليكي. وبكده تكون قصة هالة خلصت. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتشتركوا في القناة علشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديدة اللي احنا هنعملها. لسه في قصص كتير محدش يعرف عنها حاجة، وانزلوا اعملوا لنا تحت كومنت وقولوا لنا ايه رأيكم في القصة. بس كده ونشوفكوا الفيديو الجاي.